حبوكش، ما حبوش يعطيوك قيمة، ما حبوش يعطيوك قيمة يا القحبة، ما حبوش يعطيوك قيمة يا القحبة، parce que فهمولك، parce que انتي قحبة تحوسي، parce que انتي قحبة تحوسي على المتابعين وعلى المشاهدات. انا امك نيكها لك في الواقع وفي المواقع وكما تحبي انتي، وحسابك هذاكم ما يطيرش. راني بنت اكبر قحبة يا بنت القحبة، نخليك تطلعي حساب ونزيد نطيرهولك. ويا لالا هاي نتمشى زوج خطاوي ونعيا، يا لالا سحورها بدا يخدم فيا، يا لالا. اي اي، come here. ما عنديش 24 ساعة. حلفت لك في ال live، حلفت لك في ال live وضربت هذه الطابلة وقلت لكم سجلوا ال live. قلت لك حسابك نطيره لك ولا ما قلت لكش؟ ما عندهاش 24 ساعة، d'accord؟ حسابك وين راه؟ اين انت؟ روحي فتحي حساب واحد اخر، خليك تطلعي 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 ونطيره لك، باش كي تسمعي كلمة العنابية ولا القلمية ولا الشوية تبوسي اليد وتركعي، parce que انا بدراهمي نيكك انتي وغيرك، d'accord؟ لاش حسابك في 50 مليون متابع، كي نقولك انا نطيرو نطيرو بفلوسي. بقى شوفي هاك ندير له هاك الهاكر تاعي تي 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 ونطيرك. راني شوية، ما تحطيش راسك في راس شوية. عبالك كاين واحد المثل واش يقول؟ يقول لك 1000 جنية ولا مرة واحدة قال 100. d'accord يا ماما؟ روحي لعبي مع اللي قدك، روحي لعبي مع اللي كانوا معاك في ال bordel هذاك تاع معسكر، شفاي عليها. روحي لعبي مع اللي مدين الزبوبة ما همش مطهرين. انا ليه كان ديتهم في الحلال ومسلمين كلهم وعرب كلهم، ها ماشي كلهم، انا حسبت زوزة ب10 ولا زوز. ها d'accord، هنا ما تصلينيش. وكانك على livret de famille راه محطوط في اليوتيوب، وكانك على جواز السفر القطري والفرنسي والجزائري تاع بنتي راه في اليوتيوب، وكانك على داري راها مصوره في اليوتيوب، على كوزينتي راها مصوره في اليوتيوب، على خيوتي رجال ربي يخليهم لي في كتافي ان شاء الله. هضروا معاك وحطوا لك البارح العصير في كاس كبير، قالوا لك اختنا خط احمر. وكانك على ماما هضرت معاك قالت لك زوج كلمات البارح في ال live، قالت لك عز بالله ونعم الوكيل فيك وفي اشكالك، اشكالك انت ماما ما ديرهمش خدامات عندها في الدار. يا ربك راح تزيدي تحلي حساب نزيد نطيب.